Bonjour. La dernière séance, ce qu'on appelle le traitement conditionnel, je fais les deux premiers cas. Alors, qu'est-ce que ça veut dire une condition simple ou je fais la condition composée. Alors, généralement, les deux cas, c'est basé, voilà, deux actions pour la condition. Il y a tout simplement une condition simple, une action parmi deux actions. Alors, il y a une situation, une action parmi plusieurs. Il y a la condition simple. Là, nous avons la notion de la condition complexe. Cette condition est aussi un traitement alternatif. Nous avons une action parmi plusieurs actions. Alors, on veut qu'une condition simple permette de choisir une seule action parmi deux. Cependant, il existe des situations où le choix peut se faire sur plusieurs actions. L'utilisation d'une seule condition n'est plus suffisante. Ce genre de situation est aussi appelé traitement conditionnel complexe. Là, باش نفهموا أكثر هذا التريتمون كونديسيونيل كومبلكس غنحاولوا ناخذوا واحد اكزامبل ابليكاتيف اللي تنعيشوه كاملين في لافي كوتيديان ديالنا. هذا الاكزامبل هذا متعلق بالفو روج أو le système de feu. Et bien sûr, on va supposer أننا وحنا راكبين السيارة. Alors, تنتحوا في واحد لا سيتياسيون فيها 3 كا. كنا تنعرفوهم كاين لو فو روج alors l'orange وكاين لو فو vert واخا تنبازيو على لو فو روج و لو vert بيان سور حتى لو فو اللي هو اورانج راه عنده لاكسيون ديالو وكنا تنعرفو كيفاش نرياجيو قدام هاد لي فو هذا alors سي سامبل دابا حنا راكبين السياره امتى ندوزو bien sûr إلى شعب لو فير إمتى نحسو إلى شعب لو روج لورانج أشنا هو يفو غالونتيغ بشوية حيت قريب الضوء الأحمر الإشعال دونك هنا قدام واحد لا سيتياسيون فيها 3 أكسيون ألوغ في هاد لوكا وحدة اللي غناخدو واحد أكسيون باغمي 3 هي اللي غتحقق ميمكنش نفاليديوهم 3 ولا 2 وحدة نتمشاو مع واحد لاكسيون Alors, قبل ما ناخذوا لابليكاسيون لهذا لوكا هذا غناخذوا لا ريغل جينيرال القاعده العامه كيفاش نحطوا هاد لا كونديسيون كومبلكس. القاعده ممكن نحطوها بدو مانيير ديفيرونت. هاد الاولى سي لا بلوز اوتيليزي. alors سي لا كونديسيون حنا اللي غنختاروها alors غنسميها لي كونديسيون 1. Action numéro 1. Sinon, condition là, numéro 2. Alors, action numéro 2. Sinon, action numéro 3. Et ainsi de suite, jusqu'à la fin. Bien sûr, pour la condition à la fin ديالها تنسالي من لي كونديسيون عاد نسد لا كونديسيون الاولى هذه عندها الفان ديالها هذه عندها الفان ديالها ainsi de suite ممكن يمشي 5 10 ça dépend du nombre d'actions اللي عندي دي مانيير جينيرال دونك هذه هي لا ريغل الاولى كاينه لا دوزيام ريغل مي نحاولوا نطبقوا لا بروميير ونشوفوا سولون هذا اللي عندنا هذا في ليكزامبل ابليكاتيف. دونك إلا رجعنا لهاد ليكزومبل هذا كيفاش غنكتبو التريتمون ديالنا بهاد الشكل هذا. ألوغ سي لو فو إي روج غنبقى نخدم غير الترميز روج. ألوغ كيس كيل فو فيغ في هاد الحالة هادي بيان سور إل فو ساريتي سينون وخصنا نسولينيو هاد سينون مزيان باش نعرفو شنو هو المقصود منها. سينون يعني لا كونديسيون اللي حطينا ني با رياليزي يعني لو فو
n'est pas rouge, ماشي rouge. وإلا ما كانش rouge غيكون orange ولا vert. دونك هنا تنطيحو في واحد لا سيتياسيون اللي هي كونديسيون سامبل. خصنا نفصلو بين هاد الحالات بجوج. دونك تنعاودو نغولونسيو une nouvelle condition simple. Si feu égale عندي الحق نبدا بلو فيغ ولا لورانج باش ما بديت فيغ مثلا. الوغ اشنا هي لاكسيون إلا تحققت هاد لا كونديسيون هادي الوغ il faut on peut passer. قالوا ديرني كا سينون وهنا ماشي بالضروره نعاودو لاكسيون بلي راه لو فو راه اورانج ماشي بالضروره. سي لو ديرني كا الا ما كانش لو فو روج وما كانش لو فو فير اوتوماتيكمون غادي يكون اورانج. دونك هنا يسوفي باش نكتبو لاكسيون. الوغ الفو رالونتير. دونك تنسد هذا البلوك هذا الثانسي وهذا البلوك هذا. دونك سي سامبل. عندي 3 اكسيون كيما تشوفوا خدينا 2 كونديسيون. الوغ جينيرالمون على حساب لو نومبر داكسيون اللي عندي تناخدو ان موان زا. الا كان لو نومبر داكسيون ان الوغ لو نومبر دو كونديسيون اوتيليزي سي ان موان زا. يعني 3 اكسيون خدمنا على 2 كونديسيون كافيين وممكن نخدم على 3 كونديسيون. كيما شفنا القاعده الاولى يعني لا ريغل جينيرال باش نابليكيو لا كونديسيون كومبلكس غنشوفوا القاعده الثانيه. القاعده الثانيه تتكتب بالشكل هذا. الوغ سي لا كونديسيون قلنا حنا اللي غنختاروها. الوغ ها لاكسيون ديالها سينون. Alors, la première règle, c'est la deuxième condition. La même ligne. Si condition telle, alors, l'action dira sinon, نفس الشيء إذا كانوا عندنا مثال les conditions تنبقى sur la même ligne. Si alors, la condition numéro 3, action numéro 3, on dit c'est la fin. Action, condition numéro 4, 5, 6, sur aller. C'est la fin. On cite le bloc. Alors, seulement, la condition numéro 1, il est la seule. Alors, prime. On va prendre le même exemple, le système de feu. بهذه القاعده. دابا غنحاولوا نابليكيو هذه القاعده الثانيه على لو سيستيم دو فو. الوغ كيما تنشوفوا عندنا 3 اكسيون كيما قلنا. لو بروميير اكزومبل ديت لو روج. دابا غنبدا مثلا بلو فير باغ اكزومبل. دونك لابليكاسيون ديال القاعده غتكون بهذا هذا. الوغ سي فو ايكال فير. Alors, dans l'action d'Yana, on peut passer. Sinon, on passe sur la ligne, qui me dit, si le feu égale rouge, alors l'action, il y a quand même la condition rouge, s'arrêter. هنا قالنا واحد الحاله اللي هي لورونج عندي الحق نسبيسيفي لا كونديسيون ولا ما نسبيسيفيها. الوغ ممكن نحاول نكتب لا بروميير ونعاود لا دوزيام. الوغ جو بو écrire sinon si feu égale orange. الوغ هنا ralentir. On sait un blocage. Votre lunette, Francis.
Alors les autres, هذه وهذه لا. Donc هذا هو البرومي كا. وهنا je peux ignorer هاد لا كونديسيون هذه. حيت إلا ما كانش الفار وما كانش روج اوتوماتيكمون راه ما عندناش شي كياخذ حيد هذا. ملي تنحيد هاد لا كونديسيون تتبقى لنا سينون وحده حيت ما عندناش شي خيار آخر من غير غالونتير يعني لورانج. ميرسي. ودابا واحد غنحاول ندوزو لواحد التيست ان اكزرسيس ديفالياسيون. بونجور. دابا إلا فهمتو المعنى ديال لا كونديسيون كومبلكس نحاولو نديرو ان اكزرسيس دابليكاسيون. هاد l'exercice هذا اللي هو écrire un algorithme qui permet de lire la moyenne générale et d'afficher la mention sachant que la moyenne إلا كان قل من 10 غيعطينا بلا مونسيون إيشيك، إلا كان أصغر من 12 غيعطينا باسابل، إلا كان أصغر من 14 غيعطينا أبيان، إلا كان أصغر من 16 غيعطينا بيان، سينو إكسيلون. يعني في هذه الحالة هذه خصنا نديرو واحد الألغوريزم اللي حنا غنعطيه واحد لا مويان، وبهذيك لا مويان كنديرو ان تريتمون كونديسيونيل اللي هو كونديسيون كومبلكس باش يحدد لينا لا مونسيون. دونك اشنو كنحتاجو في هذه الحالة هذه؟ première chose خاصنا السميه ديال الالغوريزم الغو. السميه ديال الالغوريزم غنسميو باغ اكزومبل لا مونسيون ولا لو ريزولتا. وغنحتاجو دو فاريابل. لا بروميير فاريابل اللي هي لا مويان على شكل ريال. علاش؟ لأنه تكون فيها الفاصلة. وغنحتاجو دوزيام فاريابل اللي هي لا مونسيون دونك غنحتاجوها مونسيون على شكل شين. إذا لاحظتوا هنا غنريزيرفي دو فاريابل دو كاز. لا بروميير فاريابل اللي هي لا مويان، ولا دوزيام فاريابل اللي هي لا مونسيون. حنا غنحاولوا نعمروا هاد لا فاريابل، نعطيك واحد القيمة، وبهاد القيمة هادي غنحاولوا نقارنوها مع السمية ديال لا فاريابل. دونك ديبي ليه لا مويان، حنا غنعطيوه لا مويان، وقلنا هاد ليه بيرمي تو دوني اون فالور ا اون فاريابل باش نعطيها واحد القيمة هادي. عاد نشوفو لو تريتمون كونديسيونيل نستعملو هنايا. سي لا مويان قلنا لا بروميير فالور هو انه الا كان لا مويان قبل 10 سي لا مويان انفيريور ا 10 الوغ شحال غتكون لا مونسيون؟ لا مونسيون on reçoit donc là c'est l'affectation on reçoit échec. هذه لا بروميير كونديسيون. إلا كان لا مويان صغر من 10 إذا غيكتب ليا إيشيك في هذا الكاس. سينون سي لا مويان أصغر من شحال؟ من 12 ألوغ هنا راه كاينين جوج قواعد. القاعدة الأولى سينون سي يعني أطاشي مزيان معاها، يمكن نديرو سينون عاود سي. دونك سينون سي لا مويان صغر من 12 ألوغ غتكون لا مونسيون شحال؟ هنا راه حطينا باسابل لأن هذه الكلمة يدير 20 كاركتير. سينون سي لا مويان أصغر من 14 alors لا مونسيون هنا الحالة الثانية إلا كان أصغر من 14 تعطينا باسابل. دونك هنا باسابل سينون أبيان. Sinon, si la moyenne أصغر من شحال؟ دونك هنا 14 أصغر من 16 alors
لا مونسيون اش عطينا في هذه الحاله هذه بيان. دونك قلنا اذا كان موان صغر من 10 اذا عطينا الشيء سينون يعني انه باش يصغر من 10 كبر من 10 ما بين 10 و 12. اذا كان رقم 12 عطينا باساد سينون سي اذا كان رقم 14 بيان سينون سي اذا كان رقم 15 بيان سينون لا مونسيون ديريكت غتعطينا اللي هي اكسيون. اذا هنايا لاحظتوا هنا عندنا واحد سي دونك خصنا واحد فاسي et après نشوفوا l'affichage اش يعطينا écrire n اللي هي mention puis la fin de l'algorithme. شكرا. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا سويت ديال لي تريتمون كونديسيوني. من بعد ما شفنا لانستركسيون سي شفنا فيها القاعده الاولانيه ديال كونديسيون سامبل، من بعد لا كونديسيون كومبوزي، من بعد لا كونديسيون كومبلكس. دابا غنشوفوا لو تريتمون بار كا. هاد لو تريتمون كا بار كا يعني كتسمع l'instruction selon. L'instruction selon permet de sélectionner un cas parmi plusieurs. تيكون عندي بزاف ديال الحالات كنختار واحد الحاله من دوك الحالات. وبالنسبه للقاعده كتكتب على هذا الشكل هذا selon variable على حساب لا variable ك valeur واحد اكسيون واحد ك valeur 2 action 2 et ainsi de suite. Autre cas, action N. On a fin sur. إذا le traitement par cas القاعدة ديالها هي هذه selon variable K valeur 1 action الأول K valeur 2 action 2 K autre cas action N. هاد لا فالور هاد لا فالور يمكن تكون على شكل اون كونستانت ثابته مثلا selon l'âge K 25 عدد ثابت. اذا هاد لا فالور يمكن تكون سو فورم دون كونستانت ثابته بحال 25. يمكن تكون على شكل اون شين كونستانت مثلا selon variable K يجي مثلا يجي 1. قلنا هاد لا فالور يمكن تكون على شكل اون كونستانت يمكن تكون على شكل ان انترفال مجال. مثلا selon l'âge K من 1 à 10. إذا l'exemple ديال une valeur constante بحال الشكل هذا، l'exemple d'une valeur intervalle بحال الشكل هذا. هاد لا فالور يمكن تكون على شكل une comparaison، la comparaison مثلا I supérieur à 10 ولا I inférieur à 10. إذا القاعدة كنديرو selon variable K لا فالور الأولى. هاد لا فالور الأولى يمكن تكون على شكل عدد ثابت، يمكن تكون على شكل مجال، يمكن تكون على شكل كومباريزون مقارنه. اكسيون واحد كا اكسيون فالور 2 اكسيون 2 اوتر كا اكسيون ان. اكزومبل غندير واحد اكزومبل. مثلا حنا بغينا نديرو واحد الالغوريثم اللي غنعطيه لو نيميرو ديال لو جور وغيعطينا لو نون ديال لو جور.
يعني عندنا لو جور لو نيميرو دو جور وعندنا لو نون ديال لو جور. إلا عطيناه واحد غيعطينا ديمونش، إلا عطيناه جوج غيعطينا لاندي، إلا عطيناه ثلاثة غيعطينا ماردي، إلا عطينا أربعة غيعطينا ميركودي، إلا عطينا خمسة غيعطينا جودي، إلا عطينا ستة غيعطينا فوندودي، إلا عطينا سبعة غيعطينا سامودي، إلا عطينا أوتخ غيعطينا إيرو مثلا 8 ولا 9 إكسيتيرا. إذا علاش غنحتاجو في هذه الحالة هذه؟ غنبداو بالسمية ديال الالغوريزم. الغو سميناه سولين، السمية ديال الالغوريزم. غنحتاجو دو فاريابل، لا بروميير فاريابل هي لو نيميرو دو جور ولا دوزيام فاريابل هي لو نون دو جور. في هذه الحالة هذه var le numéro de jour de type entier على شكل عدد. Deuxième variable jour, le nom de jour var g chaîne début هنا حنا غنعطيو le numéro de jour. إذا lire donner un nombre, virgule n. هنا un message عطيني هذا الميساج ونعطيه واحد العدد n. virgule n. هنا غنستعمل l'instruction selon. Alors, selon n إلا كانت n ك واحد alors le jour غيعطينا هنايا ديمونش. الحالة الثانية ك دو le jour غيعطينا لاندي. الحالة الثالثة ك ثلاثة لو جور. دونك قلنا إذا كانت الحالة الأولى ديمونش، الحالة الثانية لاندي، الحالة الثالثة ماردي. ك أربعة لو جور ميركودي. ك خمسة le jour jeudi. K sta le jour vendredi. K sera le jour samedi. Un autre cas, le jour غيعطينا erreur, nombre de jours incorrect. مزيان. دابا غنشوفو هنا قلنا الغوريزم سميناه سومي var n entière var g chaîne début lire donner un nombre. حتى عطينا واحد العدد n على حساب ذاك العدد n. إلا كان ذاك العدد كيساوي واحد إذا غيعطينا ديمونج، إلا كان كيساوي جوج غيعطينا لاندي، إلا كان كيساوي ثلاثة غيعطينا ماردي، إلا كان كيساوي أربعة ميركودي، إلا كان كيساوي خمسة جودي، إلا كان كيساوي ستة فوندودي، إلا كان كيساوي سبعة سامدي. سينون غيعطينا ايرور يعني خارج عن المجال. ابخي هنا في لا فان كاين فان سولون النهايه ديال هاد سولون. عاد غنافيشيو الميساج. اشنو بغينا لو ريزولطا
écrire le nom du jour هو جي، يعني هذه الكونتون ديال الفاريابل، وهنا فان ديال الالغوريثم. يلا نتمنى تكونوا فهمتوا المعنى ديال هذه الانستركسيون سولو. شكرا.